راه ما يمكنش، راه الخيال العلمي، راه لا يمكن. المغرب كيتوج بكاس افريقيا بعد ما دازت مع 3 شهور، 3 شهور دايز على كاس افريقيا، على ال finale اللي تلعب ما بين المغرب والسنغال. يلا عطاونا حنا الكاس، داو السنغال، فرحوا بيه، نشطو، خلقوا الجو، ساديو ماني نعس معاه الكاس، حنا يلا رجعوه لينا، راه داك الكاس لهنا. ترى ما يمكنش، راه شي حوايج كيوقعوا في افريقيا راه الهربه، راه لا يمكن، لا يعقل. الخيال العلمي، غتشوف شي حاجة ما عمرك شفتيها، الاواخر راه غادي تعجب. راه دابا انا كنقول هذا الشيء واش بصح ولا غير كنحلم، ما عرفتش واش نفرح واش نكعى، والله ما عرفت شنو غندير، اقسم بالله. المغرب يتوج بكاس افريقيا، الله فما انت صدق او لا تصدق، المغرب يتوج بطلا لافريقيا. سير انت فما دابا السنغاليين شنو غيوقع ليهم، خلي عليك الجزائريين شنو غيوقع ليهم، واحد حافظ راجي طرطق فيه شعر، حاجة ما عمرها وقعت، ما عمرنا شفناها. يعني دابا الا عطاونا كاس افريقيا ديال 2011 ودوك الكيسان اللي فاتوا راه غادي تجينا عادي، حتى لا عطاونا حتى كاس العالم حتى هو غيولي يجينا عادي، ما كاينش المشكل. عطاونا كاس العالم ديال 2013، لا وحق الله. كيفاش المنتخب كيتتوج بالكاس بهذه الطريقة هذه؟ كيفاش منتخب مغربي كيتتوج بالكاس بهذه الطريقة هذه؟ راه لا يمكن ولا يعقل، لا يمكن ولا يعقل. تسائل دابا واش هذا الشيء بصح ولا هذا الشيء موراه شي حاجة حنا ما فاهمينهاش وما عارفينهاش وشنو واقع، واش تفاهموا على شي حاجة بيناتهم ضمصوا داك الشيء، ولا بغاو ينسيونا في شي حوايج. كما كتعرفوا مؤخرا راه حنا في المغرب راه تزاد عندنا المازوت وبدينا كنهضروا عاوتاني، واش بغاو يسكتونا. المهم هذا الشيء حنا ما عارفينوش. حاجة وحده سمعناها اليوم، تويج المنتخب المغربي بكاس افريقيا. دابا الضجيج غادي ينوض، غينوض الضجيج في الجزائر، غينوض في العالم العربي، العالم الافريقي، يقول العالم ككل غينوض في الضجيج. اليوم كنتفرجوا في الماتش ديال الريال، ابراهيم دياز فرح وسط الماتش ديال الريال وفرحان بالتتويج ديالو بكاس افريقيا، وزاد عليها الفرحة ديالو في الماتش ديال السيتي. دابا انا كنضحك نقول هذا الشيء واش بصح ولا غير اشاعة، راه مازال ما متيقش. راه لايحاتو بين سبورت، لايحينو بزاف ديال الصحف اللي هما موثوقين، يعني كيلوحوا اخبار اللي هي بصح، ولكن في دماغك كتقول ما يمكنش، لان déjà عطاو الكاس السنغاليين دوا لبلادهم فرحوا به، ولكن هذا الشيء ديال الكره راه مبقى فيه ما تفهم صراحة. هذا الشيء راه ولا مخربق داير بصح، راه ما غيتنساش، وممكن انه تعاود نفس القضية، حيت دابا بزاف ديال المنتخبات غادي يزعموا عليها، يزعموا على هذا ال plan هذا، ما يبقاوش يسمحوا في حقهم. بزاف كيخرجوا كيسولوا واش هذا القرار عادل، يعني واش عادل ما ظلموش السنغال، ولكن راه باين القرار انه صحيح في محله، لان المغاربة هما اللي تظلموا في ال finale ديال كاس افريقيا، وكلشي شاهد على هذا الشيء. الجمهور ديالهم zéro، اللعابه ديالهم حتى هما zéro، يلاه فيهم داك ساديو ماني، المدرب ما نهضروش عليه هو اللي كيشحنهم، ولكن في الاخر ربي راه كيجازي اللي كيستحق. المنتخب المغربي هو اللي كيستحق، دابا كيتحسب ليه كاس افريقيا. مبروك علينا كمغاربه وتبارك الله عليك. هادشي اللي غنقول صراحة، هادشي انا راه ما غاديش الناس اليوم، راه نبقى نفكر فيه واش بصح واش كذوب حتى صباح عليا الصباح. شنو ابراهيم دياز فرحان في ال terrain معاك. لا قال لهم راه عرفت تبارك الله، راه عرفت، راه شفت، راه وصلوني الخبار كذا. المهم معليش صحتكم، تبارك الله على المغاربة، على الاسود ديالنا، جابوها ما جابوهاش بالقدم، جابوها بالقلم كما كنقولوا. ما جابوهاش بالقدم جابوها بالقلم. تشوف ليه الشارع المغربي، وكون كانت في ال finale، كون كانت تعطينا الكاس وتتوجنا ديك الساعات، راه تكون لا يكون كثر من هكا، يكون بنادم خارج وروينا الكحله. راه قبل الماتش ديك الساعات الناس معلقين الرايات وموجدين باش يحتفلوا، ولكن مع الاسف ما صدقش الماتش، السنغال خسروا لنا ال finale. هذا ما كان. المهم تبارك الله عليكم وبصحتكم. هذا القرار صراحة انا عجبني، واخا ما فرحناش كما كتكون الفرحة. دابا الفرحة بردات، ولكن المهم من واحد الناحية خدينا كاس امم افريقيا اللي 50 عام هادي وحنا كنحلموا به. ثاني حاجة زمطنا شي وحدين ما غيبقاوش ينعسوا، راه الحياة ديالهم كامل ما غيبقاوش ينعسوا فيها، غيمرضوا. الحافظ الدراجي وبزاف ديال الاعلاميين الجزائريين كما كتعرفوا كانوا باغيين يوسخوا الصورة ديالنا وباغيين يديروا بزاف ديال الحوايج باش ديك النسخة ما تنجحش، ولكن حتى حنا عندنا الناس راه كيخدموا ديال بصح، بحال القجع مثلا خلاهم على خاطرهم، دار ليهم الخاطر، عطى الكاس للسنغال، خلاهم حتى نساو داكشي وبردات القضيه. الجماهير مشاو للبلدان ديالهم، ديك الساعات هز بهم السلاح، قال لهم راهو لينا داك الكاس، خدينا الكاس. دابا ما كاين لا جمهور السنغالي لا جزائري لا والو، ما كاين اللي غيخسر لك السمعة ديالك وما كاينش اللي غيهضر في البلاد ديالك. وبدا يصور لهم الطوارو ديال الزبال. وهذا دابا مغاربة بوحدهم احتفلوا tranquille. هو هذاك بصحتك اخويا القجع، والله الا بصحتك، هادي درتي فيها ما يصلح صراحه، عندنا ما نقولو.